السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير على خير بصحه جيده. نتمنى تكونوا كلكم مزيانين. المهم البنات اليوم مع فيديو جديد، وقبل ما ننسى كنرحب بالناس الجداد والناس القدام، وكنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني وما كينساونيش بلي لايك ديالهم. شكرا لكم بزاف والتعاليق ديالكم الزوينه. المهم البنات خريجة الطبيعه صراحه هنايا قبل ما تكون الشتا هذا الفيديو كاين عندي هنا شي سيمانه دابا. المهم خرجنا للطبيعه انا وصحاباتي، غادي ندوزو نهار زوين صراحه. نهار وبغيت نشارك معكم هذا النهار الزوين صراحه. داز نهار زوين، نهار اللي داز عمرو ما يتعاود. المهم بغيت نشارك معكم كيف دوزنا هذا النهار. المهم داز صراحه زوين، لعبنا ونشطنا وكلينا وجبنا الوليدات تاهم لعبوا وهذا ونشارك معكم الطبيعه اللي جينا هنا. طريقه جديده صراحه، هنايا بلاصه زوينه كيجيو لها كاع الناس، ديما كتكون عامره والطبيعه زوينه ونقيه. كيجيو الناس هنا كيلعبوا صراحه. كان البرد كان الريح، ولكن ماشي كنستمتعنا ماشي مشكل. المهم ما تمشي على هضرتي، هاد البلاصه كنخربق. ايوا صافي دوزنا نهار زوين ولعبنا ونشطنا. وان شاء الله ما تنساوش اللي عجبها الفيديو ما تنساش الاشتراك في القناه، واللي مازال ما اشترك تشترك، وما تنساش لي لايك وتزيد تشجعني. وان شاء الله غادي نبقى معكم ديما بالجديد وديما نشارك معكم. ما كاين غير الجديد ان شاء الله من هنا للقدام. وهذا مكان، وخليكم معايا في الفيديو حتى الاخر، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. المهم البنات شاركت معكم كاع بحال
Bye.